السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد. دونك اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نحاول ندير لكم الميثود الثانيه بالنسبه للشابيتر واحد اللي هي لي ديسيزيون دانفيستيسمون اللي هي الميثود انسيرتان وبها انكون ساليت شابيتر واحد. دونك الميثود انسيرتان فريمون سهله، اصلا الميثود سيرتا هي اللي صعيبه شويه وفيها دي تروك، يعني هي اللي حاولت نعطيكم العلاقات ديالها ونعطيكم 3 اكزرسيس اللي انطلقا منهم ان شاء الله تفهموها مزيان. اما الميثود انسيرتا نعطيكم 2 اكزرسيس ونخدموها سو فورم 2 اكزرسيس، يعني الا خدمتوا غير دوك لي 2 اكزرسيس كافيين باش تفهموا الميثود انسيرتا، حيت الا تعطى الميثود انسيرتا في ليكزامان يعني اي تعطاو هاد لي اكزرسيس يعني كيتبدلوا غير لي شيفر. يعني هاد لي زيكزارسيس اللي غنخدمهم معاكم ان شاء الله في هاد الميثود انسيرتا كيتعطاو هكا تيل كيلي كوبي، يعني كيتبدلوا غير لي شيفر سي سا. دونك غنبدا باكزارسيس واحد هو اول واحد وعاد ندير ليكزارسيس جوج. هاد الميثود انسيرتا شنو فيها، يعني شنو هما الاسئله يقدروا يتطرحوا فيها. السؤال الاول وهو كيعطيك في لي دوني دي بروبابيليتي، يعني احتمالات، مثلا كيعطيك واحد 3 زون ولا 4 مثلا، كيعطيك الكابيتال انفيستي بيان سور دابور الكابيتال انفيستي، وكيعطيك في كل اني عندي الكاش فلو، كيعطيهم لك دوني الكاش فلو ديال الاني ان جوسكا مثلا 4، وكيعطيك كذلك لي بروبابيليتي الاحتمالات ديال كل وحده. وانطلاقا من البروبابيليتي يعني من دوك الاحتمالات ديال دوك لي زاني، وانطلاقا من داك لي كاش فلو ومن الكابيتال انفيستي، وانطلاقا من داك لا ديوري بيان سور ان، كتلقى ليسبيرونس. وحنا ديجا كنا قرانا ليسبيرونس في الستاتيستيك وفي البروبابيليتي وفي ليشانتيوناج وفي ليكونوميتري. دونك كيقول لك حسب لي ليسبيرونس ديال لافان، لا فاريونس ديال لافان، وحسب لي لي كارتيب ديال لافان. وديجا العلاقات ديال ليسبيرونس ولا فاريونس ولا كارتيب كنا شناهم في ستاتيستيك وفي البروبا وفي ليشانتيوناج وفي هذا. بما انكم نتوما في الاس 5 بيان سور ليكونوميتري مازال ما شفتوها، مي راكم ليسبيرونس راكم شفتوها في ستاتيستيك وشفتوها في البروبابيليتي وكذلك شفتوها في ليشانتيوناج اي استيماسيون بور الاس 3 سي سا. دونك هاد دوك العلاقات اللي نحاولوا نخدموا، يعني فريمون واحد البارتي اللي سهله بزاف وكتعطى هكاك تيل كيلي. وكاين الطريقه الثانيه وهي الطريقه ديال لي كريتير، يعني كيعطيك مثلا 3 بروجي ولا 3 ديسيزيون، 3 ديسيزيون. دونك نكملوا، ولا كيعطيك هنايا مثلا 3 بروجي ولا كيعطيك 3 ديسيزيون، وكيقول لك انطلاقا من دوك لي 3 بروجي حاول تشوف لي شكون هو لو بروجي لو بلو رونطابل، ولكن ماشي عن طريق يعني تحسب لا فان وداك العلاقه اللي كنت عطيتكم في الميثود سيرتا، يعني ومنين كتلقى لا فان اكبر فان هو البروجي لو بلو رونطابل. نو، كيعطيك يعني مثلا 3 بروجي ولا 4 بروجي، كيعطيك مثلا دي زيبوتيز وكيعطيك دي فان، يعني هو كيعطيهم لك دوني. يعني مثلا بالنسبه للبروجي الاول ليبوتيز الاولى عندي واحد لا فان 1 ايتيغال، بالنسبه للبروجي جوج مثلا في ليبوتيز الاولى عندي لا فان ايتيغال. وملي كيعطيك دوك لي فان يعني دابخي الكريتير اللي كتسمى كاينه لا بلاس، كاين الكريتير ديال الماكسيمين يعني الكريتير ديال وولد، كاين الكريتير ديال الماكسيماكس يعني لوداس بريدونس، كاين الكريتير ديال المينيماكس يعني سافاج. يعني انطلاقا من هادو غادي نشوفوا شكون هو لو بروجي اللي هو لو بلو رونطابل، يعني سواء كيتعطى يعني دي بروبابيليتي اي دي كاش فلو، انطلاقا من هادو كتلقى ليسبيرونس لا فاريونس لي كارتيب ديال لافان، سواء كيعطيك دي كريتير يعني انطلاقا منهم يعني من لا بلاس والماكسيمين والماكسيماكس والمينيماكس، يعني تلقى البروجي اللي هو لو بلو رونطابل او القرار اللي هو بلو رونطابل، يعني لا ديسيزون اللي هي لا بلو رونطابل. دونك وانا هادو نحاول نخدمهم سو فورم 2 زيكزارسيس وغادي تفهموهم. دابا نعطيتكم غير في الميثود سيرتا شنو هما الاسئله اللي تقدروا تصادفوهم في لي زيكزامان، يعني او تقدروا تلقاوهم او اللي كيتعطاو اصلا اللي كاينين في لو كور. يعني كاينين جوج الحويجات، سوا كيقول لك حسب لي ليسبيرونس لا فاريونس لي كارتيف د لافال، وهادو كتحسبهم انطلاقا من دوك لي كاشفلو اللي كيكون عاطيك في لي زاني، انطلاقا من لي بروبابيليتي اللي كيكون عاطيك بوغ الاني ان جوسكا مثلا بوغ لاني 5. هذه وحده. ولا كيقول لك اعطيني مثلا البروجي اللي هو لو بلو رونطابل يقدر يغطي من خساره الشركه حتى انطلاقا من دوك لي كريتير اللي خاصك انت تحسبهم، اللي هو كاين الكريتير د لا بلاس، كاين الكريتير يعني اللي هي ليسبيرونس د لافان، لا بلاس هي ديك ليسبيرونس د لافان، كاين الكريتير ديال الماكسيمي اللي هو وولد، الماكسيماكس اللي هو لوداس بريدونس، والمينيماكس اللي هو سافاج. سي سا
tu as compris. دونك غنبدا على باك تلعب ليكزارسيس الاول، وعاد الحصه الجايه ان شاء الله ندير لكم ليكزارسيس الثاني، ونكون ساليت الميثود انسيرتا. يعني هادو بالنسبه لميثود انسيرتا كافيا باش تجاوبوا على الاسئله، حيت كيتعطيو هكا تلكيله، يعني كيتبدلوا غير لي شيفر. دونك ليكزارسيس الاول هو على هذا الشكل. قال لك عندي l'entreprise décise envisage de réaliser un investissement de 10 000. يعني عندي واحد الكابيتال انفيسي هو 10000. قال لك d'une durée de vie de 3 ans، يعني n est égal à 3 ans. قال لك لو كو دو كابيتال اي دو 10%. لو كو دو كابيتال هو لو طو داكتواليزاسيون. اصلا ان فوا تشوف لو طو، كاين طو واحد كيتسمى لو طو داكتواليزاسيون، يعني واخا يبدل لك السميه ان فوا تشوف واحد لو شيفر بالبورسون، عرف داك البورسون هو لو طو داكتواليزاسيون. يعني سوا كيتسمى لو طو داكتواليزاسيون، سوا اللي كيتسمى لو كو دو كابيتال اللي هو 10%. قال لك l'univers est probabilisable et les estimations des cash flows issus de ce projet sont données. يعني عطاك واحد لي بروبابيليتي، احتمالات باش يكونوا لي كاش فلو في دوك لي زاني ها شحال كيساويو. اذا عطاك واحد الطابلو ديما كيتعطى هكا، يعني هذا خديته من اكزامان، يعني بهذه الطريقه كيتحط. جا قال لك عندي لاني واحد لها البي، يعني البروبابيليتي ديالها، وعطاك لاني واحد الكاش فلو ديالها. عاوتاني لاني دو عطاك البروبابيليتي ديالها، ولاني دو عطاك الكاش فلو ديالها، عطاك الكاش فلو ديالها. ولاني 3 عطاك البروبابيليتي ديالها، ولاني 3 عطاك عاوتاني الكاش فلو ديالها. يعني مثلا هذا الاحتمال يعني 0.2 احتمال ديال 20% باش تكون الكاش فلو هي 2000. الاحتمال ديال 50% باش تكون البروبابي الكاش فلو هي 4000. والاحتمال عندي ديال 30% مثلا هي 0.3 باش يكون الكاش فلو ديال لاني 3 كيساوي هنا 8000 بحال هكا. دونك عطاك دي بروبابيليتي ونعطاك دي كاش فلو. يعني البروبابيليتي نعطاك 0.3 0.4 0.3، والكاش فلو في لاني 1 عطاك هنا 4000 وهنا 5000 وهنا 6000. عاوتاني هنا اني دو بروبابيليتي عطاك 0.25 0.50 0.25، يعني هذا هو الاحتمال باش تكون الكاش فلو لاني 2 هنا كتساوي 4000، هنا كتساوي 6000 وهنا كتساوي 7000. لا ميم شوز لاني 3 البروبابيليتي نعطاك 0.2 0.5 0.3، يعني الاحتمال باش تكون في لاني 3 الكاش فلو ديالها هي 2000 هنا 4000 هنا 8000 هنايا. السؤال ديما هو هذا، قال لك ديتيرميني ليسبيرونس اي لي كارتيب ديال لافان sur la durée de vie du projet, ou la durée de vie du projet n est égale à 3 ans. C'est ça. Donc هذا هو السؤال. هو تلقى لي كارتيب، وحنا قلنا ديجا في ستاتيستيك كون قريتوها لي كارتيب هي لا راسين ديال الفاريونس، يعني خاصني نحسب ضروري ليسبيرونس، نحسب لا فاريونس او لي كارتيب ديال لافان. سي سا مزيان. انطلاقا من هاد لي دوني، اذا دائما خاصنا نخرجوا لي دوني والاسئله. اذا الاسئله باينين ليسبيرونس ولي كارتيب ديال لافان ها وحده. او لي دوني شنو عندي؟ عندي اول حاجه لو طو داكتواليزاسيون 10%، عندي لا دوغي ان ايتيغال 3 زون، عندي الكابيتال انفيستي ديال 10000، وعندي يعني 3 زاني اني 1 عندي البروبابيليتي ديالها هي في 3 الخانات، واني 1 عندي الكاش فلو ديالها، اني 2 عندي البروبابيليتي ديالها في 3 الخانات، اني 2 عندي الكاش فلو ديالها، اني 3 عندي البروبابيليتي ديالها في 3 الخانات، ولاني 3 عندي الكاش فلو ديالها حتى هي في 3 ديال الخانات. هادشي اللي عندي. انطلاقا من هاد لي دوني اللي عطيتكم كيدير تحسب ليسبيرونس اي لي كارتيب د لافان. اذا هنا يكفي انني كنطبق القواعد ديال ليسبيرونس ولا فاريونس، وهادشي ديجا شفتو في الستاتيستيك وفي البروبابيليتي وفي ليشونتيوناج. دونك فاول حاجه نبدا على باكيت الله، وهو انني نحسب ليسبيرونس ديال لافان. اذا شنو هي ليسبيرونس ديال لافان؟ اذا انا كنطبق العلاقه د لافان اللي عطيتها لكم ديجا في الميثود سيغتا، يعني خاصكم ديجا تكونوا عارفين الميثود سيغتا. اذا قلنا هي ليسبيرونس، العلاقه ديال لافان هي لا سون دي كاش فلو اكtualisé موان كابيتال انفيستي. سي سا. اذا قلنا هنايا عندي واحد العلاقه ليسبيرونس ديال اكس ناقص إيكغيك هي ليسبيرونس ديال إكس ناقص ليسبيرونس ديال إيكغيك، وعندي ليسبيرونس ديال إكس بلس إيكغيك هي ليسبيرونس ديال إكس زائد ليسبيرونس ديال إيكغيك. إذا هذه علاقات كنتو شفتوهم في الستاتيستيك وفي البروبابيليتي وفي ليشونتيوناج، دونك راهم باينين ليسبيرونس. إذا بها غادي نطبقو هنايا نقسمو هادو، يعني هنا موا هادي بحال هادي إكس وهادي إيكغيك. إذا ليسبيرونس د لافان
est égal يعني فريمون بعدا هاد الميثود انسيرتا وسورتو هاد ليسبيرونس ولا فاريونس ولي كارتيب دو لافان الى عطاتها لكم في ليكزامان هاك خاصكم تكونوا سعداء حيت فريمون من اسهل لي بارتي ما فيه لا تريك لا والو كو انكم خاصكم تكونوا حافظين العلاقات فقط ما فيه حتى شي حاجه صعيبه يعني تكونوا غير حافظين العلاقات ديال ليسبيرونس راكم غادي تعرفوا تجاوبوا حيت فريمون ساهل. اذا ليسبيرونس دافان هي نقسم هي ليسبيرونس لا سوم الكاش فلو actualisé moins l'espérance du capital investi يعني l'espérance قسم ديال لا سوم ديال الكاش فلو اكتواليزي moins l'espérance ديال الكابيتال انفيستي. اذا هنايا عندي عاوتاني شنو كمل دونك نفكك اذا هذه ليسبيرون ديال الكاش فلو واحد ان بلس طو موان زا زائد كاش فلو دو ان بلس طو موان دو حيت عندي 3 زون زائد كاش فلو 3 ان بلس طو موان 3 ياك موان ليسبيرونس ديال الكابيتال انفيستي. دونك كنفكك اذا هنا عاوتاني هذه بحال ليسبيرونس ديال اكس زائد ايكغيك زائد زد دونك كنقسمهم ايت ايغال هي ليسبيرونس ديال كاش فلو 1 1 plus taux moins 1 زائد l'espérance ديال cash flow 2 1 plus taux moins 2 زائد l'espérance ديال cash flow 3 1 plus taux à la puissance moins 3 moins l'espérance du capital investi يعني l'espérance ديال constante ça veut dire capital investi راه chiffre اللي عطاه لك هو 10000 اذا ليسبيرونس ديال كونستانت يعني ليسبيرونس ديال 10000 هي 10000 يعني ليسبيرونس ديال الكابيتال انفيستي هو الكابيتال انفيستي حيت عندي واحد العلاقه كتقول بان ليسبيرونس ديال ديال واحد الكونستانت كتساوي اذا هذه هي اللي غنطبقها هنايا ليسبيرونس الكابيتال انفيستي الكابيتال انفيستي. وعندي كذلك واحد العلاقه ديال ليسبيرونس فوا المتغير اكس هي الكونستانت فوا ليسبيرونس ديال اكس هذه غنطبقها هنايا. اذا هنايا منين درنا قسمنا ليسبيرونس كاش فلو ان بلس طو موان ان شكون لي كونستانت وشكون لي فاريابل بيان سور اللي غيكون كونستانت هو هذا ان بلس طو على بويسونس علاش حيت لو طو داكتواليزاسيون عندي شيفر دوني محدد اذا عندي لو طو محدد اللي هو عطاه لك 10% هي 1 زائد 10% اس ناقص 1 هنا 1 زائد 10% اس ناقص 2 هنا 1 زائد 10% اس ناقص 3 اللي هي 1.1 اس ناقص 1 اذا 1.1 اس ناقص 1 هي راها دوني يعني شيفر يعني يعني كونستانت دونك هو الكونستانت يخرج على ليسبيرونس وتبقى الكاش فلو هي اللي فاريابل صافي هي اللي ما عنديش يعني عاد خاصني نلقاها يعني دونك الفاريابل تكون دونك هنا غادي نجي ندير ايت ايغال غنخرج انا ان بلس طو على بويسونس موان ان حيت عندي كونستانت فوا ليسبيرونس ديال الكاش فلو 1 اذا الفاريابل هو اكس اللي هو الكاش فلو 1 زائد ان بلس طو موان 2 ليسبيرونس ديال الكاش فلو 2 يعني كنخرج غير داك ان بلس طو اللي عندي كونستانت زائد 1 plus taux à la puissance moins 3 l'espérance ديال cash flow 3 c'est ça. اذا دابا هنايا 1 plus taux اس ناقص 1 عندي دوني وبيان سور غنقص هنا الكابيتال انفيستي ليسبيرونس الكابيتال انفيستي والكابيتال انفيستي اللي هو 10000 اذا هذا عندي دوني هاد 1 زائد 10% اس ناقص 1 غادي نلقاها بالكالكولاتريس شيفر هذه غنلقاها شيفر وهذه غنلقاها شيفر. اذا شكون اللي مازال لي ما لقيتوش خاصني نلقاه هو ليسبيرونس ديال الكاش فلو 1 ليسبيرونس ديال الكاش فلو 2 وليسبيرونس ديال الكاش فلو 3. اذا باش غادي نحسبها شنو خاصني ندير كندير واحد هذاك الطابلونيت يعني الطابلونيت ديال لاني 1 يعني غنخدم على لي زاني لاني 1 عندي البروبابيليتي وعندي الكاش فلو يعني ديال 1 يعني دابا غنخدم على لاني 1 بروبابيليتي والكاش فلو. اذا شنو كندير كنقبض داك الاحتمال هو البروبابيليتي وكنضربو في الكاش فلو يعني دابا انا بالنسبه لاني 1 يعني غادي نجي اول حاجه غادي ندير اذا دابا انا شنو خاصني نلقى خاصني هنايا نلقى ليسبيرونس ديال الكاش فلو 1 ليسبيرونس ديال الكاش فلو 2 وليسبيرونس ديال الكاش فلو 3 باش نلقى ليسبيرونس لافان. اذا باش نلقاهم شنو كندير كنخدم على لي 3 زاني كندير بوغ اني 1 بوغ اني 1 كنجي كندير البروبابيليتي ديالها الكاش فلو ديالها وكندير البروبابيليتي فوا الكاش. اذا كنمشي غير للطابلو اللي عطيتو لكم في لي دوني ها هو
اذا عاطيتكم ديجا ها هي لاني اون، ها هي البروبابيليتي ديالهم وها لي كاش فلو ديالهم. كنجيو كنحطهم ديال لاني اون عاوتاني بوغ لاني دو ها البروبابيل ديالها والكاش فلو ديالها، وبالنسبه لاني 3 البروبا ديالها والكاش فلو ديالها، وكندير الجداء. اذا هنايا كندير هاد الطابلو. اذا البروبابيليتي ديجا عندي 0.3 0.4 0.3 ياك 0.3 0.4 0.3 هذه البروبابيليتي. الكاش فلو يا 4000 5000 6000. هنايا العلاقه وكنقبط البروبابيليتي ونضربها في الكاش فلو، يعني 0.3 فوا 4000 كتعطيني شحال؟ هي 1200. كنقبض 0.4 نضربها في 5000 كتعطيني 2000 ياك، وكنقبض 0.3 ونضربها في 6000 كتعطيني 1800. سي سا. اذا من بعد شنو كندير لا صوم، وبالتالي كنجي كندير هنا توتال. يعني نقدر في الطابلو منين درت هادو نجي وندير واحد الخانه رابعه وندير توتال، نكتب هنا توتال. انا اللي كيهمني التوتال، اللي كيهمني انا هنايا هو هذا لا صوم ديال البروبابيليتي فوا الكاش فلو، هذه اللي كتهمني. لا صوم هي 1200 زائد 2000 زائد 1800 كتعطيني 5000. اذا هذه هي اللي كتهمني. اذا هاد لا صوم ديال البروبابيليتي فوا الكاش فلو هذه هي ليسبيرونس ديال الكاش فلو 1. هذه هي ليسبيرونس ديال الكاش فلو 1. اذا شنو هي ليسبيرونس ديال الكاش فلو 1؟ هي لا صوم ديال البروبابيليتي 1 فوا كاش فلو 1. يعني لا صوم ديال البروبابيليتي ديال لاني 1 فوا الكاش فلو ديال لاني 1 اللي كتساوي 5000. هي ليسبيرونس ديال الكاش فلو 1. انا لقيتها هي 5000. دابا غادي ندير عاوتاني بوغ اني 2 لا ميم طابلو، يعني بوغ ان est égal à 2 او بوغ اني 2 كندير لا ميم طابلو. كندير عاوتاني بالنسبه لاني 2 عندي البروبابيليتي 2 عندي الكاش فلو 2 كنقبط البروبابيليتي 2 ونضربها في الكاش فلو 2. يعني عندي هنا 0.25 عندي 0.25 عندي هنايا 0.50 0.25. اذا عاوتاني كنقبط الكاش فلو عندي 4000 6000 7000. كندير هنا توتال. اذا 4000 0.25 شحال كتعطيني 1000. 6000 0.50 كتعطيني 3000. و 7000 0.25 كتعطيني 1750 1750. اذا كنجي كندير لا صوم، يعني فريمون كندير غير العلاقات اللي هي ليسبيرونس ديال الكاش فلو 2. اذا شحال كتعطيني؟ 5750. داكوغ. عاوتاني بوغ لاني 3 عاوتاني كندير لا ميم طابلو كاش فلو 3 بروبابيليتي 3، يعني بحال كاش فلو 3 فوا بروبابيليتي 3 ولا بروبابيليتي 3 فوا كاش فلو 3. الجداء يتنقل. اذا عاوتاني كنحطو شنو عندي هنايا؟ عندي 0.2 0.5 ولا 0.50 0.30 ولا 0.3. اذا عندي 2000 ياك 2000. عندي 4000 et 8000. 8000 فوا 0.3 4000 فوا 0.5 et 2000 فوا 0.2 شحال كتعطيني؟ هنا كتعطيني 400. هنا كتعطيني 2000. هنا 2400. اذا توتال كنجيو كندير توتال هو اللي كيهمني. توتال هو اللي كيهمني، يعني هنا كنخدمو غير سو فورم دي طابلو. اذا لا صوم ديال كاش فلو 3 بروبابيليتي 3 هي ليسبيرونس ديال كاش فلو 3 هي اللي انا عندي بها الغرض. شحال كتساوي؟ 4800. سي سا. منين كنلقى لي زيسبيرونس ديال كاش فلو 1 2 3 كنجيو كنعوضها هنا، يعني ما كندير والو انني كنعوض. دونك كنجيو نعوضها هنايا. دونك كنقبط كندير 1 زائد 10%، يعني 1.1 أس ناقص 1 في الاسبيرون ديال الكاش فلو ان هي 5000. كنزيد عليها 1.1 أس ناقص 2 في الاسبيرون ديال الكاش فلو هي 5750 زائد 1.1 أس ناقص 3 في الاسبيرون كاش فلو 3 هي 4800. كنقسم منها الكابيتال انفيستي هي 10000 كتعطيني يعني ليسبيرونس لافان. كتعطيني ليسبيرونس ديال لافان. واش مفهوم؟ دونك هذا هو السؤال الاول اللي هو قال لك حسب لي ليسبيرونس ديال لافان. دابا قال لك مورا عطيني لي كارتيب ديال لافان. ليسبيرونس لافان لقيتو. دابا لي كارتيب ديال لافان كي كندير له كنقول عاوتاني اون
l'écart type de la vanne est égal هي la racine de la variance de la vanne. إذا هنا اوبليجي باش نلقى l'écart type خاصني نلقى حتى la variance. ملي كنلقى كندير غير la racine كتعطيني l'écart type. إذا باش نلقى la variance de la vanne شنو كندير؟ حتى كنلقاها عاد كندير la racine. إذا نحسب la variance de la vanne. لا فاريونس ديال لا فان لا ميم شوز. العلاقات عاوتاني لا فاريونس حفظوا غير هادو ملي كتحتاجوهم، يعني حفظوا هكا العلاقات هكا تلكيلي. راه الطريقه باش كتجاوبوا هي هكا، وحتى الطريقه باش كيتحط ليكزارسيس بهاد الطريقه كيتحط. داكور ملي نقول لك عطيني ليسبيرونس لا فاريونس لي كارتيف لا فان هاد الطريقه باش كتحسبهم بهاد الطريقه. لا فاريونس اذا انتنا لا سون ديال الكاش فلو اكtualisé moins capital investi. هنا عندي واحد العلاقة كتقول بأن لا فاريونس ديال x plus y هي لا فاريونس ديال x plus لا فاريونس ديال y، ولا فاريونس ديال x موا y وهذه ردوا فيها البال هي لا فاريونس ديال x زائد ماشي ناقص بحال ليسبيرونس، هي زائد لا فاريونس x زائد لا فاريونس ديال y زائد ناقص جوج الكوفاريونس اكس ايغريك. هنا بما ان اكس و ايغريك انديبوندون يعني مستقلين، اكس و ايغريك مستقلين، اكس و ايغريك ما متشابهينش، اذا الكوفاريونس ديال اكس ايغريك غتكون كتساوي صفر. اذا شوش في صفر مشات، اذا لا فاريونس اكس موا ايغريك كتكون هي لا فاريونس اكس زائد لا فاريونس ديال ايغريك. الكوفاريونس ديما كتكون صفر. اذا لا فاريونس ديال اكس زائد ايغريك هي لا فاريونس اكس زائد لا فاريونس ايغريك، وتا لا فاريونس اكس موا ايغريك هي لا فاريونس اكس زائد لا فاريونس ايغريك. هذه اول علاقه نطبقوها هنايا. العلاقه الثانيه هي لا فاريونس ديال الكونستانت يعني الفارياسيون ديال ا ماشي لا فارياسيون، الفاريونس ديال ا يعني الفاريونس ديال الكونستانت كتكون صفر ماشي بحال ليسبيرونس، ولا فاريونس ديال كونستانت فوا الفاريابل اكس كتقبض داك الكونستانت او كدير له او كاري، يعني كيولي ا او كاري لا فاريونس ديال الفاريابل اللي هو اكس. وهنا الفاريابل شكون قلت لكم عندي هو الكاش فلو، هذاك هو الفاريابل والاخرين كلهم كونستانت. يعني ديما كتركز انت غير على الكاش فلو هو اللي كيكون فاريابل هنا، وشي الاخر كله كيكون كونستانت. سي سا. اذا دابا غادي نعوضوا. اذا لا فاريونس ديال لا فان هي لا فاريونس ديال هادي كاش فلو 1 1 بلس طون موان 1 زائد كاش فلو 2 كاش فلو 3 1 بلس طون موان 3 ياك، وكنقسم منها الكابيتال انفيستي. اذا هذه على شكل اكس، هذا نعتبرها اكس موا وهذا نعتبرها ايغريك. لا فاريونس ديال اكس موا ايغريك هي لا فاريونس ديال اكس زائد لا فاريونس ديال ايغريك. اذا غير كنقسمها، اذا كنجي كنقول ايت ايغال، اذا هي لا فاريونس موا ان بلس تال بلس كاش فلو 3 1 بلس طون موان 3 ياك زائد الفاريونس ديال كابيتال انفيستي. اذا الكابيتال انفيستي انا قلت لكم غير كاش فلو بوحدو هو اللي فاريابل، الشيء الاخر كله كونستانت. اذا لا فاريونس هاد الكابيتال انفيستي كونستانت هي 10000، الفاريونس ديال 10000 او الفاريونس ديال الكونستانت هو صفر. اذا هذه صفر مشات بقات هذه. اذا ايت ايغال هذه لا فاريونس ديال اكس زائد ايغريك زائد كنقسم فقط كنقسم لا فاريونس، يعني هي لا فاريونس ديال كاش فلو 1 موا 1 زائد الفاريونس ديال كاش فلو 2 موان 2 زائد الفاريونس ديال كاش فلو 3 1 بلس طون موان 3 زائد الفاريونس ديال كابيتال انفيستي هي صفر. سافيدير الفاريونس ديال ا ايت ايغال زيرو. داكور كنطبق غير العلاقات. اذا هنايا لا فاريونس بحال هنا ا، اذا هذه على شكل ا وهذه اكس، اذا عفوا هذه على شكل اكس وهذه ا. سافيدير انا قلت لكم لي فاريابل هو الكاش فلو. اذا الكاش فلو لي فاريابل هو اللي كنعوضوا باكس و 1 بلس 3 لا بويسونس راها ا. سافيدير كونستانت. وعلاش؟ حيت لو طو داكتواليزاسيون انا اصلا عندي دوني، يعني لو طو هو 10% كونستانت، يعني ما كيتغيرش. الكاش فلو كتغير، يعني في لاني 1 كتكون عندها شيفر، في لاني 2 شيفر اخر، وفي لاني 3 وانا عطيتهم لكم في لي دوني كيكونوا عندك دوني ولكن كيكونوا كيتغيروا يعني فاريابل. اما لو طو داكتواليزاسيون كيبقى كونستانت، يعني لو كو دو كابيتال عطاه لك 10% يعني في توت لي كاش فلو اي في توت لي زاني.
كيكون لو طو داكتواليزاسيون كونستانت. اذا هذه كتكون كونستانت. لا فاريونس ديال ا فوا اكس هي ا او كاري فوا في اكس. يعني هذه غادي نديرو هي واحد زائد لو طو à la puissance moins a au carré fois la variance ديال كاش فلو 1. يعني كنديرو ا او كاري في اكس. كنطبقوا غير العلاقات. انا بالنسبه ليا واحد فاهم ستاتيستيك والبروبا وليشونتيوناج، هادشي ديال ليزيسبيرونس هادشي يجي كلمه. سافو دير باش لكم خاصكم ديجا تكونوا باش تفهموا جيستيون فينانسيير خاصكم تكونوا بازيين في لي موديل ديال اس ا الاس 2 والاس 3 والاس 4. خاصكم تكونوا وسورتو لي موديل براتيك اللي فيهم الحساب والكالكول خاصكم تكونوا كطيروا فيهم. ولكن هذا ما كيعنيش انكم يجيكم هادشي صعيب. هنا كنعطيكم لي رابيل دابا، كنعطيكم العلاقات اللي تحتاجوا. حفظوا غير هادشي، ركزوا غير معايا، ما تزيدوا ما تنقصوا من راسكم، ركزوا غير في هادشي اللي كنقول لكم كافي. وديك الساعات لي زيكزارسيس خدموا من عندكم، شوفوا لي تي دي ديال لي بروف ديالكم. انا دائما كنصحكم انكم تزيدوا، يعني ما تعتمدوش غير على لي زيكزارسيس اللي كنعطيكم انا، حاولوا تشوفوا اوتر اكزارسيس يعني من لي تي دي ومن لي زيكزاما ديالها وسورتو نورمال. حيت هي اصلا كتقول لك راتراباج هي ما كتعطيش ساهل، يعني هي كتقول لك اللي بغى يفاليدي عندي فاليدي عندي في النورمال ويخدم لي زيكزام بالنورمال. حيت في راتراباج كتصعبوا شويه، ماشي ما كتعطيش النقاط ولكن كتصعب، يعني اصلا كتصعبوا ما كتعطيش ديال ساعه ونص دونك كيكون صعيب. فمن الاحسن فاليديو في النورمال حيت العلاقات هما هادو. انا عطيتكم لو كور، فهموا غير لو كور ولي زيكزارسيس بامكانكم يعني ما تركزوش عليا انا فقط، خدموا لي زيكزارسيس ديالي غتفهموا بهم وزيدوا خدموا لي تي دي ديال البروف ديالكم وخدموا لي زيكزام القدام ديال النورمال ديال لي بروف ديالكم، وانا متاكد تجيبوا نقطه زوينه. اذا لا فاريون عاوتاني زائد هاد ان بلس طو على بويسونس هنا موان 2. اذا هادي او كاري كنضربها في لا فاريونس ديال كاش فلو 2 ياك، زائد ان بلس طو أس ناقص 3 او كاري في لا فاريونس ديال كاش فلو 3. يعني هنا طبقت الفاريونس ديال ا اكس هي ا او كاري في اكس، سي سا. اذا مزيان. اذا دابا هذه سهله اصلا. ان بلس طو او لو طو انا عندي ديجا هي 1.1 أس ناقص 1 او كاري هي أس ناقص 2، يعني 1 في 2 هي ناقص 2 في الفاريونس ديال كاش فلو 1. دونك هذه تعطي شيفر، ملي تحسبها في الكالكول تعطيك شيفر. زائد ان بلس طو أس ناقص 2 او أس 2 هي 1 زائد طو أس ناقص 4، يعني 1.1 أس ناقص 4 لا فاريونس ديال كاش فلو 2 ياك، زائد ان بلس طو يعني 1.1 أس ناقص 3 في 2 هي ناقص 6، يعني ناقص 3 و 2 يعني ناقص 3 في 2 هي ناقص 6 لا فاريون ديال كاش فلو 3. اذا دابا كلشي دوني كو لي فاريون ديال كاش فلو 1 اي 2 اي 3 ما عنديش. كي كندير نحسبهم كندير عاوتاني بحال ليسبيرونس بوغ اني 1 بوغ اني 2 اي بوغ اني 3 وكدير طابلو بوغ ان ايت ايغال 1 او بوغ لاني 1. عندي واحد الطابلو. اذا انا ما نعاودش، ديجا انا درت ليسبيرونس، ديجا انا حسبت ليسبيرونس ديال كاش فلو 1 و ليسبيرونس ديال كاش فلو 2 و ليسبيرونس ديال كاش فلو 3 باش لقيتو درت لا سوم ديال لي بروبابيليتي ضربتهم في لي كاش فلو بالنسبه لاني 1 2 3. يعني انطلاقا من داك ليسبيرونس غنكمل باش نحسب لا فاريونس. اذا غادي نستعمل داك ليسبيرونس اللي حسبت. اذا اول حاجه شنو غادي ندير؟ غادي ندير الكاش فلو 1 يعني بوغ اني 1 غادي ندير الكاش فلو 1 هنا موا ليسبيرونس ديال الكاش فلو 1. يعني كنقبض الكاش فلو ديال لاني 1 اللي عندي دوني في الطابلو، يعني كنقسم لها ليسبيرونس ديال الكاش فلو 1. ليسبيرونس ديال الكاش فلو 1 لقيناها هي 5000 والكاش فلو ديال لاني 1 شحال هي 4000. يعني ملي تمشي للطابلو لاني 1 في ليكزارسيس غتلقى الكاش فلو 1 هي 4000 سي سا. من بعد كتحسبها يعني لاني 1 في 3 الخانات، عندي 3 الخانات يعني كاش فلو 1 4000 كتنقسم على ليسبيرونس ديال الكاش فلو اللي هي كونستونت كتنقسم على 5000. عاوتاني كتمشي الكاش فلو 1 ديال اللي هي 5000 كتنقسم على ليسبيرونس ديال الكاش فلو 1 اللي هي 5000. وعاوتاني كتقبض الكاش فلو 1 في الخانه الثالثه اللي هي 6000 كتنقسم على ليسبيرونس ديال الكاش فلو 1 اللي هي 5000. كيعطيوك 3 الخانات. اذا انا بلا ما نضيع الوقت باش ما نبقاش يعني يعني باش ما نضيعش الوقت في يعني في هذا يعني pour l'année 1 pour l'année 2 et pour l'année 3 كنقبض
الكاش فلو ان وكنقسم ليسبيرونس ديال الكاش فلو ان. داكوغ. عاوتاني كنقبط يعني كاش فلو ان موا ليسبيرونس ديال كاش فلو ان ياك، وكندير لها الاو كاري. اسبيرونس ديال كاش فلو ان وكندير لها الاو كاري، يعني هذه اللي حسبتها كندير لها او كاري. دونك هنا باش ما نضيعش الوقت نعطيكم غير الطريقه. اذا كنقبط اول حاجه يعني باش نلقى لا فاريونس، كنقبط داك الكاش فلو ان ديال لاني اون راه عندي في الطابلو، وكنقسمنا ليسبيرونس ديال الكاش فلو ان. الكاش فلو ديال لاني اون عندي 3 الخانات، يعني عندي الاول هو 4000، الثاني هو 5000، والثالث هو 6000. اذا كنقبط الاول 4000 ونقسم له ليسبيرونس ديال الكاش فلو ان اللي هي كونستونت اللي هي 5000، الثاني اللي هو 5000 نقسم له 5000، والثالث 6000 نقسم له 5000. هذاك الشيء اللي عطاني كنقبطو ندير له الاو كاري، يعني هذا الكاش فلو ان موا ليسبيرونس كاش فلو ان الكل او كاري، يعني هذا اللي لقيتو كندير له الاو كاري. ملي كندير له الاو كاري وكنلقاه هنايا، كنجي الخانه الثالثه كنقبط البروبابيليتي اون، يعني البروبابيليتي ديال لاني اون كنضربها في هاد الكاش فلو اون موا ليسبيرونس ديال الكاش فلو اون او كاري، يعني هذه اللي لقيتها كنضربها في البروبابيليتي اون. اذا قلنا والاساس انا اللي باغي هو التوتال ديال هذا، هو لا سوم ديال البروبابيليتي اون كاش فلو اون موا ليسبيرونس ديال كاش فلو اون او كاري. لا سوم ديال هذه هي لا فاريونس ديال كاش فلو اون، هذه هي لا فاريونس ديال كاش فلو اون. عاوتاني بوغ، اذا باش ما نضيعش وقت، عاوتاني بوغ لاني دو لا ميم طابلو كنجي كندير عاوتاني هنا الكاش فلو ديال لاني دو، كنقسمنا ليسبيرونس ديال الكاش فلو دو اللي راني ديجا لقيتها، يعني بالنسبه لثلاثه الخانات. عاوتاني كندير كاش فلو دو موا ليسبيرونس ديال الكاش فلو دو، هادشي اللي لقيتو هنا كندير له الاو كاري. من بعد كنقبط هادشي اللي لقيتو هنا الاو كاري ديالو كنضربو في البروبابيليتي جوج، بالنسبه لاني جوج لا سوم ديال البروبابيليتي جوج فوا الكاش فلو دو موا ليسبيرونس ديال الكاش فلو دو او كاري، لا سوم ديالها هي لا فاريونس ديال الكاش فلو دو. عاوتاني بالنسبه بوغ اني 3 عاوتاني كنقبطو الكاش فلو ديال لاني 3 كاش فلو 3 كنقسم لنا ليسبيرونس ديال كاش فلو 3 كتعطيني 3 الخانات. عاوتاني كنقبط الكاش فلو 3 ناقص ليسبيرونس كاش فلو 3 اس 2، يعني هادشي اللي لقيتو هنا كندير له الاو كاري. من بعد هادشي اللي لقيتو هنايا بالاو كاري كنضربو في البروبابيليتي 3 بالنسبه لاني 3. لا سوم ديال هذا يعني كتجمع هادي زائد هادي زائد هادي، يعني لا سوم ديال بروبابيليتي 3 فوا الكاش فلو 3 ناقص ليسبيرونس كاش فلو الكل 3 كتعطيني لا فاريونس ديال كاش فلو 3. منين كنلقاهم كنجيو كنعوضهم في العلاقه هنايا، كندير هنايا 1.1 اس ناقص 2 في الفاريونس ديال كاش فلو اللي لقيتها، زائد 1.1 اس ناقص 4 في الفاريونس ديال كاش فلو 2 اللي لقيتها، وكنزيد عليها 1.1 اس ناقص 6 في الفاريونس ديال كاش فلو 3. سي سا وكنلقاهم وكنلقى لا فاريونس ديال لافان. ملي كنلقى لا فاريونس ديال لافان اصلا انا بغيت لي كارتيب، اذا كنمشي لي كارتيب كنعوض، كنمشي لي كارتيب وكنعوض. اذا انا لقيت لا فاريونس لافان كنجي كندير داك لا فاريونس لا راسين، منين كندير لا يعني لا راسين الجذر كتعطيني لي كارتيب ديال لافان، وكنكون لقيت ليسبيرونس او لي كارتيب ديال لافان وجاوبت على السؤال. سي سا. هنا يقدر يعني كاين جوج الانواع، يعني الاكزرسيس تعطى هكا بهذه الطريقه، مي في الاسئله يقدر يعطيك بلي ديتاي، يعني بدالك يعني السؤال الاول الثاني يبقى يفصل لك، سوا كيعطيك نيشان كيقول كالكولي ليسبيرونس اي لي كارتيب، بحال هنا كيقول لك نيشان كالكولي لي ليسبيرونس لافان و لي كارتيب ديال لافان. اذا باش تلقى ليسبيرونس لافان خاصك تلقى ليسبيرونس ديال كاش فلو 1 وكاش فلو 2 وكاش فلو 3. باش تلقى لي كارتيب د لافان خاصك تلقى لا فاريونس لافان، وباش تلقى لا فاريونس لافان خاصك تلقى لا فاريونس ديال كاش فلو 1 ولا فاريونس ديال كاش فلو 2 ولا فاريونس ديال كاش فلو 3. دونك هنا يقدر يعطيها لك ديريكت، يعني خاصك تمشي من هاد لي زيتاب كاملين باش كتلقى ليسبيرونس او لي كارتيب ديال لافان. بعد المرات يقدر يعني يعطيك لا ميم اكزرسيس، يعني كيبدل غير لي شيفر يعني بنفس الطريقه كتعطى هكا، ولكن يعطيك بالاسئله. يعني مثلا السؤال الاول يقدر يقول لك ديتيرميني ليسبيرونس ماتيماتيك لا فاريونس لي كارتيب ديال الكاش فلو الكاش فلو pour les 3 années par exemple. يعني اول حاجه يطلب منك انت تلقى له غير ليسبيرونس ولا فاريونس ولي كارتيب غير الكاش فلو. بيان سور
les espérances pour année 2 et 1 et 3 لقيتي les espérances ديال كاش فلو 1 et 2 et 3 عاوتاني لقيتي لا فاريونس ديال كاش فلو 1 2 3 منين نقول لك عطيني لي كارتيف ديال كاش فلو 1 2 3 لي كارتيف ديال كاش فلو هي لا راسين ديال الفاريونس ديال كاش فلو والفاريونس ديال كاش فلو غادي نولي لكم بالطابلو كتحسبوه هو لا سون دو البروبابيليتي فوا الكاش فلو موا ليسبيرونس ديال كاش فلو او كاري سي سا يعني يا اما كيقول لك نيشان عطيني ليسبيرونس ديال كارتيف لافان نيشان ولا كيعطيك بلي ديتاي يعني في الاول كيقول لك عطيني بعدا ليسبيرونس ماتيماتيك ديال الكاش فلو والفاريونس ولي كارتيف ديال الكاش فلو بالنسبه لي 3 زاني اذا هنا خاصك تحسب ليسبيرونس ديال الكاش فلو غادي وريتكم كديروا تحسبوهم بوغ لي زاني بهذوك لي طابلو ولا فاريون ديال الكاش فلو لي كارتيف ديال الكاش فلو هي لا راسين ديال الفاريونس ديما نفس العلاقه لي كارتيف هي لا راسين ديال الفاريونس ديال الكاش فلو pour année 1 pour année 2 et pour année 3 ويجي السؤال الثاني عادي يقول لك عاوتاني déterminer l'espérance mathématique la variance et les cartifs de la vanne اذا انت ديجا دابري لو كيسيون نيميرو 1 كتكون لقيتي ليسبيرونس ولا فاريونس ولي كارتيف ديال الكاش فلو اذا كيسهل عليك انك تلقى ليسبيرونس لا فاريونس ولي كارتيف ديال لافان يكفي انك لافان تدخلها على ليسبيرونس ولا لا فاريونس يعني وكدير لك العلاقه اللي عطيتك ديال لي زيسبيرونس لا فاريونس يعني ليسبيرونس ا هي ا ليسبيرونس ا اكس هي ا ليسبيرونس اكس وليسبيرونس اكس بلس اي هي ليسبيرونس اكس بلس ليسبيرونس اي وكتدخل لافان على ليسبيرونس وكتلقى وكيكون ديجا لقيتي انت ليسبيرونس لا فاريونس ولي كارتيف ديال الكاش فلو دونك كدير غير دابخي لو كيسيون نيميرو 1 وكتحطهم ولا فاريونس لا فاريونس ديال ا قلنا هي 0 لا فاريونس ديال ا اكس هي ا او كاري في اكس لا فاريونس ديال اكس بلس اي هي لا فاريونس اكس بلس لا فاريونس اي ولا فاريونس ديال اكس موا اي هي لا فاريونس اكس زائد لا فاريونس اي انطلاقا غير من هادو كتلقى فقط يعني هذه هي الطريقه باش تعطى هاد ليكزارسيس يعني في الميثود انسيرتا دونك خدموا غير هاد ليكزارسيس كافي باش تعرفوا تحسبوا ليسبيرونس ولا فاريونس او لي كارتيف الاساس هو تكونوا حافظين العلاقات ديال ليسبيرونس ولا فاريونس وتعرفوا توظفوهم في هاد ليكزارسيس tu as compris donc j'espère que تكونوا فهمتوا الفيديو وتكونوا فهمتوا هاد لوكا ديال هاد ليكزارسيس الا فهمتوا ما تنساوش ديروا جيم كومونتير وتبارطاجوا مع اصحابكم والحصه الجايه غادي نحاول ندير لكم اخر اكزارسيس اللي هو ليكزارسيس قلت لك ديال لي كريتير د لا بلاس الماكسيمي الماكسيماكس والميني ماكس باش نشوفوا شكون هو لو بروجي اللي هو لو بلو رونطابل وبيه نكون ساليت شابيتر واحد اللي هي لي ديسيزيون دانفيستيسمون وميثود انسيرتا وميثود سيرتا كذلك باش ندوز لكم ان شاء الله للشابيتر جوج مي قبل ما ندوزو للشابيتر جوج خاصكم يعني ما تتبعوني في الشابيتر جوج تتكونوا فاهمين وضابطين الشابيتر واحد وسورتو الميثود سيرتا سورتو الميثود سيرتا حيت دي كتحتاج في توت لي شابيتر اللي جايين من بعد شكرا